Mubarak's done. Ben Ali's gone. Gaddafi, maybe soon. I feel like there's real hope. Syria. I'm sure Zed was there. I should be with him. Can't go back. Don't forget why you had to stay in Australia. Couldn't go back to bury my mother. My father is still missing. I won't let that happen with Zaid. شو سامي؟ لوين ناوي تروح؟ على بيت أهلي. أنت جاد المصور؟ ليه؟ خطر عليك انك تكون هون. بعرف. قصدي انه خطر علينا نحن. سامي، هذا وقتنا، وهي نحن عم نعمل هالشي سوا. بتحب تكون مترجم انت، ما هيك؟ انك ما تضطر تحكي عن نفسك، تقدر تتخبى وراء كلمات حدا تاني. ببلد مثل استراليا بيضلوا يحكوا لك قديش العرب عنيفين، العالم كله قاعد عم بيتفرج على حكومتنا عم تلعن نفسهم. ما تروحوا. إيه، ما رح تزبط هيك. I think it's time for you to go now.